وسهلا، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اموركم هانيه؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. نتمنى يلقاكم فيديو في احسن الاحوال ان شاء الله. انظر البنات، كاينه شي حلوة، كاين شي توجد العيد، كاين شي حويجات. ايه والله يرزق غير الصحة والسلامة، هادشي اللي مهم. ايوا بالنسبة للبنات غادي نشارك معكم هذا الرايب اللي كيجي غزال البنات وكيجي زوين وغير بالما يا لاله، الماء ويعني كمية قليله ديال الحليب وايضا كمية ديال الماء، بلا ما تحتاجي لتر ديال الحليب فاق كامل اولا الحليب فاق كامل. فهنايا غادي نديروه يعني كمية ديال الماء وكمية ديال الحليب، وها نتوما شوفوا لي على القوام كيفاش كيجي زوين بزاف. كنت كنصايبو دائما وكنحطو كنديرو في القرعة، كيجي فن بحال ديال المحلات البنات. ها نتوما شوفوا معايا بحال هذوك اللي كيديروا في القراعي، فكيجي زوين وهو اقتصادي. يعني ما كنديرو غير الحليب، وراكم عارفين دابا الحليب راه غالي، 4 دراهم نص لتر راه بزاف. ايوا هادشي البنات اللي كاين، فمرحبا بكم والف مرحبا في فيديو. ما تنسونيش من التعليق وال like وال partage. شوفوا نتوما على القوام كيفاش داير، كيجي غزال البنات. هذا راه تقدروا تصايبوه وديروه في القرعة، غير في القرعة بلا ما ديروه في كويسات. انا فقط يعني ما عنديش كمية بزاف صراحة، واخا خرج ليا كمية، ولكن يعني غادي نحتاجو غير في كويسات، ما كاين لاش نديروه في هادو كيتسدوا غزالين البنات. هادو عجبوني بزاف. ها نتوما شوفوا على القوام كيفاش داير، شفتوا يعني راني ها انا قلبته ويعني ما طاش، واخا ما كيجيش عاقد بزاف بحال الاخر، ولكن ها نتوما يعني راه قلبت الكاس وما تخواش، يعني جا قوام غزال البنات وزوين بزاف. فكما كتشوفوا البنات هنايا بالنسبة للمقادير غادي نحتاجو نص لتر ديال الحليب، وهنايا عندي فانيا وحده، وعندي دانون ديال الفاني اللي ضروري منه، وهنايا عندي 3 المعالق ديال سنيده و3 المعالق ديال النيدو. فزعما ماشي ضروري ديروا داك النيدو، ولكن كيعطيه قوام زوين، خصوصا انا هذا يعني درت فيه الماء، كمية ديال الماء، فكيجي زوين. انا هذا كنت كنصايبو حتى رمضان الفايت وكنديرو في القرعة، يعني كيقولوا يعني بحال قلتي ديال القرعة. فهنايا عاودت درتو بكمية زعما ديال الماء، قلت لا الا نجح معايا راه غادي نشاركو معاكم، ما نجحش معايا ما غاديش نشاركو معاكم. ايوا صافي البنات. المهم هنايا فصراحة كنت كنصايب غير هو كيكون ديال زعما قلت انا الا درتو في الكويسات كنت باغا نديروها البنات في الكويسات وندير معاه dessert، ولكن ما بقيتش درت معاكم لا dessert لا والو. فاللي بغات البنات ديروا في دوك الكويسات ودير بتقطع بحال تقطع دي بحال ال fraise وديروا مع السكر وديروا يطيطيب وتحطوا فوق منه، راه كيجي زوين. يعني كنقولوا يعني بحال قلتي الرايب بالفواكه. المهم البنات هنايا باش ما نطولش عليكم وانا غاده كنهضر يا اختي، المهم خديت هاد ال bol درت فيه ديك 3 المعالق ديال السنيده، 3 المعالق ديال النيدو ودانون، داك دانون vanille، درت فيه داك ال vanille صافي. وغادي نخوي داك الحليب كامل، داك نص لتر كامل غادي نخويه، وغادي نحرك المكونات كاملة بواحد الخلاط هكا اليدوي باش كلشي يتنسجم لينا، باش ما يبقاش دوك الكويرات ديال الحليب النيدو صافي. بعد ما كينسجموا في هاد الاثناء راني دايرة واحد الكاسرونه دايرة فيه واحد 3 الكيسان عنبة اللي كيوزنوا يعني تقريبا اللي كيوزنوا نص لتر ديال الحليب. نتوما الا بغيتو تعبروه عبروه، يعني ما بغيتوش ديروا الكمية اللي بغيتو ديال الماء، غير ما تكونش يعني كمية كثيرة بزاف اكثر من القياس، باش غادي يعني ما غاديش يجيكم عقد هكا كيما جاني عقد. المهم نتوما عبروا نفس القياس، نص لتر، نص لتر الماء، نص لتر ديال الماء. انا هنايا كما قلت لكم راني درتو كيطيب صافي. هنايا كنخلط هاد المكونات تينسجموا لينا، وغادي نزيدو عليهم داك الماء. طيب القاعدة اصلا ديال يعني ديال هاد الرايب، فراه كاين في القناة ديالي، في البداية ديال القناة راه كاين فيها الرايب في الكويسات هكانيت. فكنديروا نص لتر ديال الحليب كيفيض، ونص الاخر كنخلطو مع هاد المكونات. داك الاخر اللي كيفيض كنخليوه حتى كيبرد شوية، يعني غير كيدفى، يعني كنستحملوه بالصبع ديالنا. فكنزيدو نزيدو المكونات داك الحليب اللي سخون على هذا البارد اللي خلطنا معاه المكونات. هنايا انا راه درتو سخون البنات، يعني نيشان من فوق البوطه، نتوما غادي تشوفوا راه كيبان لكم البخار من الماء، يعني سخون نيشان. ضفتو على هاد نص لتر ديال الحليب وصافي. كما قلت لكم انا عبرت 3 د الكيسان البنات، يعني نص لتر ديال الحليب وكاس ديال العنبه، 3 د الكيسان ديال الماء. صافي هنايا بعد ما خلطت المكونات كاملة فغادي نجبدو يعني كويساتي، ولا بغيتو نتوما ديروا في قرعه فديروا في قرعه، ديروا في قرعه ماشي مشكل، راه غادي ينجح معكم. وكتغطيو ولا تخليوه في هاد le bol نيت، ممكن تخليوه في le bol يعني وتغطيوه بالسلوفان، من بعد تغطيوه ايضا بشي فوطه او شي مانطه، وتخليوه حتى كيدفى، يعني حتى كيبرد هكا غير في الكوزينة، عاد كتدخلوه للثلاجه. هنايا خديت انا هاد الكويسات غادي نديرو في كويسات وغنديرو في cocotte. cocotte البنات ماشي مهمة وماشي ضرورية كما قلت لكم، يعني ممكن غير تغطيوه وتخليوه وتحطوه غير في الكوزينة. انا صافي يعني كاينه الكوكوط تما هدايا، قلت باش يوجد ليا دغيا، كنت قلت باش يوجد ليا هنايا درتو بالنهار، يعني قلت زعما باش يوجد ليا السحور، ماشي نهار في الصباح بكري. المهم نقولوا ديك 12 هكاك قلت زعما باش يوجد ليا صراحة، وكاع ما استعملته، مازال حتى الغد ليه عاد استعملته. صافي كنعمر الكويسات ديالي. هنايا كنت باغا ندير غير نص في الكويسات، حيت لانني كنت قلت يعني ملي غادي يتجمع ليا وكلشي غادي يبرد، فغادي ندير الفواكه. كنت قلت زعما غادي ندير واحد يعني الرايب، واحد بال fraise، واحد بالكيوي، واحد ال banane هكا، باش نوريكم الطريقة كيجي زوينة البنات. الطريقة انه كتقطعوا بحال ال fraise، كتقطعوه طريفات صغارين وكديروا في كاسرونه، كديروا زيدوا عليه واحد 2 معالق ديال السكر و vanille او غير السكر، وكديروه حتى كيعقد، وكتخويوه فوق داك الرايب اللي كيكون حتى كيبرد، ماشي هكا، لان الا خويتوه هكا راه غادي يهبط لكم من التحت، يعني حتى كيجم كي كي يعني حتى كيبرد لينا الرايب وكيولي هو هذاك واجد يعني عاقد وكلشي. عاد كنديروا داك الفواكه حتى هما فوق منهم ايضا، وكندخلوه للثلاجه وكيولي طبقه ديال الرايب والطبقة ديال الفواكه، فكيجي زوين البنات. صافي من بعد انا صافي عمرتهم كاملين، كنت شي وحدين خليتهم قلت غادي نعمرهم، من بعد عمرتهم من بعد كلشي عمرته، قلت صافي ماشي مشكل حتى المرة الجاية. المهم راني شارحه لكم حتى الطريقة الا بغيتو ديروا معاه الفواكه، فكيجي غزال البنات بالفواكه، غير جربوه. هادشي اللي كاين. صافي انا ما بقاش ليا الوقت وعندي بزاف الحوايج نديرهم، صافي ما درتش. هنايا خويت في هاد الخلاط هكا، لان بان ليا كلشي تخوى ليا هنايا، داكشي علاش درت هكاك باش يعني يسهل عليا انني نخوي في الكويسات. هنايا كما كتشوفوا درت 5 ها هما عمرتهم، فغادي نزيد واحد 2 كويسات هادوك اللي كنت قلت صافي هادو غادي ندير فيهم، يعني غادي ندير فوقهم، حيت درت فيهم غير شوية، قلت غادي ندير فوقهم هذا، غادي ندير فوق منهم الفواكه. صراحة ما بقيتش درت والو. هنايا البنات غادي نديرو انا في كوكوط، هنايا سخنت الماء، فإلا غادي ديروا في كوكوط هكا باش يوجد لكم دغيا، انا حيت قلت بغيتو يوجد ليا دغيا صراحة، ولكن من بعد كاع ما استعملته مازال. صافي نتوما الا ما زربانينش به غير خليوه، غير خصوصا دابا سخون الحال، غير خليوه غير في الكوزينة وغطيوه مزيان. صافي هنايا سخنت الماء ودرتو في كوكوط، يعني غير واحد شوية الماء وصافي. صافي وكنحط دوك الكويسات ديالي، كنحاول انني نسدهم، غادي نسدهم كاملين. وهنايا ضفت هذيك تجلات ليا الغلاقه ديالها ما عرفت فين طاحت. عمرت هاد الاخرين البنات حتى هما اللي كنت خديتهم من كارفور، حتى هما زوينين. صافي هنايا سديتها، ماشي سديتها بالصفايه ولا هذا، غير سديت كوكوط وصافي. وهنايا غادي نغطيها بالمانطه، بهاد الموينته هكا وصافي. غادي نخليها غير في الكوزينة جانبا تا برد ليا تا العشية، عاد تفكرتو هزيتو وحطيتهم في الثلاجة. هذا هو الرايب ديالنا وهذا هو الشكل النهائي. فكما قلت لكم بغيتو ديروا ليه ال sirop، بغيتو ديروه بالفواكه، راني عطيتكم الطريقة. فكيجي زوين البنات حتى بالفواكه، ديروا مع الفواكه الطبقة تكون طبقه ديال ال flan هكا، والطبقة ديال الفواكه كيجي فن بنين البنات. هذا السحور البنات، تحتاجوا السحور والفطور وكلشي، فكيجي غزال وزوين بزاف. فالبنات نتمنى ما تبخلوش عليا ب les likes والتعاليق وال partage باش نزيد لقدام، باش نحط لكم كل جديد وان شاء الله هكا باش تشجعوني. فإلا ملي كنلقى التشجيع شوفوا نتوما على الرايب وفيه داك الماء من الفوق، يعني كيجي غزال. شوفوا على القوام فكيجي فن البنات. فإلا بغيتو ديروا طبقه الفواكه فهنايا غادي تكون ديك طبقه الفواكه، ويعني حتى هي غادي تجي فنه مع هاد العصير البنات، ما ديوش عليا مع هاد الرايب. ها نتوما على القوام هذا ممكن ايضا ديروا غير في القرعة وتخويوه، يعني وتخويوه. فبحال البنات ديال الزنقة، واحسن من ديال الزنقة، لانكم كتعرفوا شنو فيه. صافي هادشي اللي كاين البنات. فغادي نقول لكم الى اللقاء، الى فيديو جديد. عافاكم الله يرحم لكم الوالدين في هاد العواشر، ما تبخلوش عليا ب les likes، التعليق، ال partage، les likes والتعليق وال partage فضلا وليس امرا. وبالسلامه عليكم والى فيديو جديد. وهانتوما شوفوا راني قلبت الكاس وما تخواش، يعني ما كنتش باغا نحلو حيت خايفة زعما لان فيه الماء، حيت هذا ديال الماء ما كيجيش عقد بحال الاخر، ولكن راه ما تخواش البنات. يلا bye bye عليكم، الى فيديو جديد.